حمدي، البونتو جاي بعد ما وقفوا الملاعبيه الاخرين، يقولوا ثم زفاره سمعناها. bon، انت عملت اللي عليك ك attaquant، ماركيت. ولا اول حاجة ديما نقولوا الحمد لله ربي، match à l'extérieur ما كانش ساهل خويا. بونتو خويا سمعنا الناس جوارات الكل سمعت زفاره. انا خويا ك attaquant كملت الكره، حطيتها في الشبكه، ومن بعد تلفتنا نلقاها بونتو. كله بفضل ربي، كله الحمد لله ربي، والحمد لله ترشحنا لل demi-finale. خويا ديما جمهور النادي الافريقي ديما حاضر في كل بلاصه، في كل وطن، في الوطن العربي جمهور ال club ديما حاضر، وين نمشوا ديما يزهينا. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله باش تكون حاضره حتى في البلاي اوف ان شاء الله.